دابا دزنا للثمن. غادي ان شاء الله نتفرج في الماتش. ما كرهتش انت معايا الناس متبعيني، واخا غير ticket واحد، اقل واحد ولا جوج يفرحوا. المهم انا كنتفائل خير، كنقول في راسي واخا بقى 3 ايام للثمن ان شاء الله يكون خير، ما تعرفش شنو يقدر يطرا. وهنا في كنت نزلت لكم هاد story هادي اللي عقلتو، هو 31 ديسمبر. ومن بعد شوية د الوقت وصلني هاد ال audio. سلام مريم، comment ça va؟ لاباس عليك؟ معك فاطمة زهره، la directrice marketing ديال Planet Sport، وكنصيفط لك هذا ال message باش نقول لك بغينا نهديو خمسة ديال les tickets à travers toi la communauté ديالك ونفرحوا الناس. الاخوان، خمسة تيكيات مش 10، خمسه تيكيات لكم. شحال فرحانة انا، ما يمكنش تخيلوا والله. هما واقفين، يلا نمشيو نصدموهم. شوفوا اسطوبات المغربية، نجوم عالمية. هاي. انا قالت لي je fais l'impossible باش مسكين، عرفتي قالت لي باش تشوفوا غير فرحان. مارتيني راه ما princesse. وامي ادعي معايا امي، ارضي وزيدي رضي، انت عارفه امي طريق. اخوان، عرفتي الدري غنطلق فيه في l'autoroute صافي، في هاد القنطرة هادي احمق ticket تعطى هو هذا فوق l'autoroute. برضا راه في نوايتي نوصل لغا. واخا المنظر خلاب وسط l'autoroute. الحمد لله والله فرحان بزاف. ان شاء الله. ميرسي مريم، merci Planet Sport. نجيب احلامي في ونقولي والعالم كله يعرف باللي مرا وجدة بلادي. شوفوا شنو ربات المغربية، نجوم ابطال في العالمية، لطيفة وناعمة والسامية، هو الخلطة السحرية. الناس كاملين شفتوا اليوم، غدا ان شاء الله كاملين غنكونوا مجموعين الله ندوزو ال quart de finale وال demi-finale ونزيدو نكملوا ان شاء الله حتى ال finale ونديو الكاس باذن الله. la Planet Sport موجده لكم بزاف المفاجات. الى المنتخب داز، الناس اللي ما ربحوش خليكم على القرص، خليكم معنا ديما حاضرين في غي في story، ديما غيكون جديد ان شاء الله. خاص غير المنتخب يزيد يكمل في هادشي، وانا معاكم و Planet Sport معاكم.